مؤخرا انتشرت لعبة بالسوق ونالت شهرة كثير واسعة، اسمها لابوبو. طيب ياسر، شو علاقتها بالعراق وبالشياطين وشو قصتها وليش العالم هيك طلعت ترند فجأة يعني بدون أي سبب فيها؟ مرحبا، معكم ياسر، واعتبروا كل معلوماتي مصدر. هلا بداية عزيزي المشاهد، في ناس بعد ما اشترت اللعبة قالوا كأنه حسينا اشترينا النحس أو الحسد، وبعض الآباء اكتشف إنه هي أساسا ألعاب شيطانية. طيب خلينا نلقي نظرة على الإله بازوزو، ملك الشياطين والريحية الشريرة. ليش الريحية وخصوصا الرياح الجنوبية؟ لأنه بتجيب الأمراض والجراد وكل شيء سيء يعني. والأغرب من هالشي كله إنه قبل بهالحضارة الباشورية والبابلية كانوا يعملوا منه تمائم. كيف يعني تمائم؟ يعني تقريبا مثل هيك، ويعلقوه برقبة النساء الحامل، لأنه كان في إله ثاني شيطان بيهاجم الناس وبيستهدفهم وخصوصا الحوامل، والإله بازوزو كان أقوى منهم كلهم. ما في، الشيطان الأقوى كان. واسم الشيطان اللي بيستهدف النساء الحوامل اسمه لاماشتو، شيطان إيه مش شيطان، لاماشتو. وفي أساطير قالت إنه هاي الشياطين بتسكن بأجسام مادية صغيرة في حال تم تحضيرها بوقت معين وبطريقة معينة. بصراحة هاي مش أول دمية بنشوفها هيك، لأنه في عندك دمية تشاكي وأنابيل. أنابيل لها قصة حقيقية كاملة، هذيك عن جد بترعب، اللي حتى عملوا عنها فيلم وثائقي، انه كانت في هاي الدمية ببيت ناس وصارت تظهر مخطوطات صغيرة، ساعدوني ساعدوني، وعن جد حقيقية يعني أعزائي المشاهدين حقيقية، لازم أحكيكم عنها فيديو ثاني. فأنت هون لازم تعرف يا عزيزي المشاهد إنه لما يكون في حضور شيطاني لازم قبل بفترة يطلع ترند. بتفهموا علي صح؟ يعني فينا نقول بصير هواجس وصيحات أعزائي المشاهدين، يعني فينا نقول تحميس الجو، تحميص الجو. لابوبو مستوحى من الأساطير الوثنية القديمة، هي نفسها اللي بتشوفوها كل واحد حاطط قدامه إله وعم بيعبده تماما. يعني بتفوت تلاقي واحد قاعد قدام تمثال وعم بيعبده. هذول كلهم فينا نفتح هلال نحطهم بالعالم السفلي ونسكر الهلال. والأغرب إنه سعرها مش رخيص، يعني بالنسبة للعبة $200 بتشتري فيهم كتب أكسب لك حسنة، صح؟ صح، أفضل من إنه ما تشتري لعبة شيطانية. والآن مع فقرة سيمسون. It's here! Maggie's first Pazuzu! Your father ordered this because... Why did you order this? I thought it was pizza. Yeah, I'll send it back tomorrow. Tonight we have a cocktail party. And we came early. And I left my face on your hand towel. Don't worry, Maggie. While Mommy and Daddy carouse downstairs, you'll be here in the dark with Pazuzu. When Pazuzu's eyes are glaring, it's time to go to bed. لك 6 6 6 رقم الشيطان، صح؟ You'll see demon shadows fighting, but it's عم ينزل من عيونه دم. just inside your head. When Pazuzu's eyes are staring, the برأيي ما تشتروا كتب. moonlight will turn red, 'cause Pazuzu's in your nightmares until we all are dead. Sweet dreams, Maggie. Don't let the beetle bubs bite. ولهون أعزائي المشاهدين فينا نقول خلص الفيديو. حطوا like لهذا ال reel وتابع الحساب إذا كنت عم تشاهد على انستغرام، واشترك بالقناة إذا عم تشاهد على يوتيوب، وأعطيني مصاري إذا معك، عم بمزح. كان معكم خيكم أسر، peace. إنه ليش ما حطيت like؟ ليش؟ ها؟ ليش؟